ما قلناش عاوتاني حنا كنشككوا في الارقام وهادشي غنهدموا به البناء الديمقراطي. غير بغيت نتفاهم، واش 7 المليون مستفيد ولا بطاقه؟ 7 المليون مستفيد، 2,6 مليون بطاقة. إيه، كيقولوها، ربي يحضيني من حبابي وقرابي، عدياني انا مكلف فيهم. ده انت ابن كلب. والله ده انت المفروض ما تقعدش معانا بقى، تروح تقابل الناس اللي جاية من بره دي وتقول لهم على الكلام اللي هم مش عارفينه، والله العظيم. سير نعل جدك وجد والديك، سير نعل جدك وجد والديك. مزيان، يعني حيت البطاقة فيها الاسرة هذا يعني البطاقه، يعني 7 المليون ديال البطائق التي وزعت، ماشي معنيتها ان هاد 7 المليون ملي كتمشي للسبيطار ولا كتمشي عندها عملية او لا عندها des analyses او لا عندها سكانر كداوى. هادشي ما كاينش. علاش؟ لان كاين جوج الاشكاليات اساسيه: البنية ديال الاستقبال ما كايناش اللي غتستقبل هاد 7 المليون. اولا بعد هاد 7 المليون راه ماشي عجبناهم شي دولة اخرى، راه كانوا في المغرب وكانوا كيستافدوا بطريقة او باخرى بشواهد الاحتياج، ويمكن بشواهد الاحتياج كانوا كيستافدوا احسن من انهم اليوم كيستافدوا بهاد البطاقة الرميد. هاد البطاقة الرميد اليوم عند الناس بحال اللي واحد اللي عنده البطاقة البنكيه، une carte bancaire، ولكن ما عندوش رصيد في البنكه. واش غيستعملها؟ ما يمكنلوش يستعملها. اي guichet دارها فيه غادي ترجع خاوي. وراه هي هاد البطاقة الرميد اللي دارت الحكومة اليوم، اللي وزعت فيها 2 الملايين واللي كتقول بانه كيستافد منها 7 المليون، ما كيستافدش منها هذا العدد. ونعطيه مثال بسيط ونحيل السيد الوزير على واحد الاذاعة من الاذاعات الخاصة في المغرب كدير واحد البرنامج باش يشوف الحجم ديال الاستفادة ديال المواطنين، يمشي يشوف واحد البرنامج مع نهار الجمعة في 3 العشية اللي كيجيو فيه حالات مرضية وحالات عندهم عمليات جراحية وحالات ديال المعوزين وديال الفقراء ديال المغرب، واللي كيجمعوا لهم المحسنين باش كيديروا هذه العمليات. لو كانت عندهم هذه البطاقة ديال الرميد كدير هذه العمليه، غادي يمشي هو يبيع دم وجهه باش يطلب باش يتداوى؟ هاد الاذاعة مشكورة كدير هاد العمليه، وهاد المحسنين ربي اللي غادي يجازيهم بالخير اللي كيديروها، كاين هادشي خصو ديروا الدوله. هادشي راه هو اللي خصها ديروا بطاقة الرميد اللي ما كديروش اليوم، ويسمع الحالات. راه وصلت لعشرات الالاف من الحالات. انا كنحيد السيد الوزير والحكومة انهم يجلسوا واحد الجمعة في العشية ويسمعوا هذا البرنامج، والله تيبكيو، لانه ما كاينه هذه البطاقة الرميد، كاينه في الاوراق، عاود غنقولها له واخا ما كتعجبوش، ولكن راه ما كايناش في الواقع، ما كتعطيش الخدمات، ما كديرش حتى عملية الجلاله ما كديرهاش هذه البطاقة الرميد. وبالاحرى الا كانت عندك عملية القلب ولا عملية ديال الكيلي ولا عملية مستعصيه اللي الناس كتبكي الدم باش انها تمشي تستافد من هذه العمليه. والحمد لله ان كاين محسنين في هذه البلاد كيعاونوا بعضياتنا باش كاين ممكن يداواو. وهذا الشيء دور الدوله، هي اللي خصها ديرو، الحكومة هي اللي خصها ديرو، ماشي هاد الناس.